في مملكة بعيدة، كان هناك سائس خيل مسجون. لم يكن مجرما، بل رجلا عرف بحدة الملاحظة وصدق اللسان. والملوك لا يخشون الكذب، بل الحقيقة حين تأتي بلا إذن. ورغم سجنه، بقي اسمه يتردد في القصر. كلما استعصى أمر قيل همسا: لو كان السائس هنا. وذات يوم اشترى الملك حصانا نادرا بثمن باهظ. حصانا قيل إن دمه ملكي لا يخطئ. لكن قلب الملك لم يطمئن، فأمر بإخراج السائس من سجنه وسأله عن رأيه. دار السائس حول الحصان ببطء، لمس عنقه، راقب عينيه، حركته، طريقة أكله، ثم قال بهدوء: أربك المجلس يا مولاي، الحصان أصيل، لكنه رضع من بقرة. ضحك بعض الحاضرين، لكن الملك لم يضحك، فأمر بإحضار بائع الحصان إلى قاعة العرش وقال: سائسي يقول إن حصانك أصيل، لكنه رضع من بقرة. أنكر الرجل وضحك، فأمر الملك بإغلاق الأبواب وقال دون تهديد: أنا لم أقل إنك كذبت، قلت إنك لم تقل الحقيقة كاملة. سكت الرجل طويلا، ثم انكسر وقال: ماتت فرس الحصان بعد ولادته بأيام، وخفت أن يموت، فأرضعناه من بقرة القرية. نظر الملك إلى السائس، وعرف أن هذا الرجل لا يتكلم حدسا، بل علما وتجربة، فكافأه برغيفين من الخبز ودجاجتين، وأعاده إلى سجنه. مرت الأيام، ودخل الشك قلب الملك من باب آخر، فاستدعى السائس مرة ثانية وقال: اختبر زوجتي الملكة. لم ينظر السائس إلى تاجها، بل راقب سلوكها الصغير. كيف تكافئ؟ بماذا تعطي؟ وماذا تهدي حين ترضى؟ مولاي الملكة. ابنة ملوك بالاسم، لكن أصلها أصل طباخ. لم يواجه الملك زوجته، بل ذهب إلى أهلها وسأل أباها المتبني: من أين جاءت ابنتكم؟ قال: هي ابنتنا. فسأله الملك بهدوء: ومن كانت أمها؟ ساد الصمت، ثم قالت: امرأة عجوز في البيت، كنا نخاف هذا اليوم. واعترفوا. الملكة ولدت ابنة طباخ القصر، وماتت أمها، فتبنتها عائلة ملكية وربتها ونسبتها إليها. عاد الملك وأعجب بحكمة السائس مرة أخرى، وكافأه كما فعل في المرة الأولى: رغيفين من الخبز ودجاجتين. وفي ليلة ثقيلة قال الملك للسائس: أخبرني عن أصلي. توقف السائس طويلا، ثم قال: أعطني الأمان. فلما أمنه الملك قال بصوت ثابت: يا مولاي، أنت لست ابن ملك، أنت ابن فلاح. لم يصرخ الملك، ولم يأمر بقتل السائس، بل ذهب وحده إلى أمه وقال: قولي الحقيقة ولو كسرتني. فبكت طويلا، ثم قالت: لم ألد، وخفت أن أرم، فأخذت طفل فلاح وربيته وسميته ملكا. عاد الملك إلى السائس، لا ليعاقبه، بل ليسأله سؤالا أخيرا: كيف عرفت كل هذا؟ فقال السائس بهدوء الحكيم: أما الحصان فكان يأكل ورأسه مطأطئة ويحفر الأرض، وهذه عادة من رضع لبن البقر. فالخيل التي تشرب لبن أمهاتها تبقى رؤوسها مرفوعة. وأما الملكة فكانت هداياها طعاما وفاكهة، لا مالا ولا حللا. ومن ولد في المطبخ يبقى الطعام ذاكرة كرمه الأولى. وأما أنت يا مولاي، فكلما كشفت لك سرا يهز العرش، كافأتني بما يؤكل، لا بما يخلد الملوك. يكافئون بالذهب، أما الخبز والدجاج فهو كرم الفلاحين. لم يكتب ماذا فعل الملك بعد ذلك، لكن القصة تركت حقيقة لا تخطئ:
الأصل لا يخفى طويلا، فهو يظهر في السلوك لا في الألقاب.